نهضر لكم على لو ريجيم ميليتير. شنو هو لو ريجيم ميليتير، شنو هما الاستنتاجات ولا شنو استنتجت انا من هذا لو ريجيم ميليتير من بعد ما درتو. دونك لو ريجيم ميليتير سي ان ريجيم اللي فيه 3 ايام. في هذوك 3 ايام نورمالمون كيقولوا بلي كطيح 4 كيلو. كاين الناس اللي كيبغي يزيد 3 ايام وحدين اخرين ولا كيكمل توت لا سيمين باش كيطيح اكثر. ان فيت انا درت لو ريجيم ميليتير وطيحت 4 كيلو. فريمون طيحت لي 4 كيلو. ان فيت انا ما كنفوتش 50 كيلو نورمالمون، وصلت ل 58 اي سيتي فريمون صافي. دونك كان خصني ابسوليومون ندير لو ريجيم ميليتير باش نطيح. دونك في لو ريجيم ميليتير النهار الاول اشنو كنت خديت في الصباح. نورمالمون دو فاسون الا كتبتو ريجيم ميليتير امريكان في انترنت غادي يخرج لكم شنو خصكم تاكلوا في الصباح، شنو خصكم تاكلوا في الغداء، في الصباح في الغداء في العشاء chaque jour في هذوك لي 3 jours. Mais de toute façon, moi je vais vous laisser la photo soit là, sinon غنخليها لكم لتحت. ما نخليكمش في بلاصه هنا في الفيديو وغادي نخليها لكم لتحت. دونك pour le régime militaire في الصباح النهار الاول فقط اللي زوين في هذا الريجيم. سمحوا لي انا المهم انا نهضر شويه ومن بعد نقول لكم اللي زوين في هذا الريجيم سي كو ما حسيتش لا بالعيا لا بالجوع لا بوالو بوندون هذوك لي 3 jours. المهم كانت الماكله شويه ناقصه، ولكن دي فوا بحال دي فوا خصك تاكل بسكوي صالي مع فروماج بلون سون ماتيغ غراس. المهم كيهم مي بون ما تتحش براسك زعما كاينه تتكدد. بون بريف دونك لو ريجيم ميليتير غندير لكم النهار الاول شنو خصكم تاكلوا. النهار الاول في الصباح خصك تاكل خصك تشرب اون تاس ديال القهوه مع pain de mie soit complet soit هذاك النورمال، مع اون كويير ديال البور دو كاكاوات، مع نص بومبلوموس. هذيك النص بومبلوموس انا ما كنحملش البومبلوموس مدوسه يدزز. كاين اللي كيقول لك يقدر يبدل. المهم قايل لك بلي تقدر تبدل، خصهم غير يكونوا لي ميم كالوري، ولكن انا بغيت نتبعو فريمون بار كور دونك تبعتو مزيان. دونك فوالا. دونك هذا كان الصباح. في الغداء كان عندي في الغداء كان عندي نص ديال بوط كونسيرف ديال الطون بيان سور سون ماتيغ غراس، ماشي سون ماتيغ غراس مي بون ناتور ما فيهش الزيت، ماشي طون ديال الزيت. كان عندي بان دو مي وكان عندي اون تاس ديال القهوه. لو سوار انا في هذا لو ريجيم ميليتير سكو جاتوندي فريمون سيتي جوست هذاك لو مومون ديال لو سوار بور مانجي هذيك لا غلاس. المهم بريف دونك كان عندي ان مورسو دو فياند 85 غرام جو بونس. دو فاسون جو في فو ليسي لو ريجيم تحت في لا بار دانفو. كان عندي اللوبيا الخضراء، نص بنانه، تفاحه اي اون تاس دو غلاس ديال لافاني. بون كاين اللي كيقول لك ما خصنيش ناخذ هذيك لا تاس ان فيت ديال لا غلاس باسكو اش من ريجيم هذا، مي نو ان فيت هذيك هي اللي كتعاونك باش تقدر تدخل الطواليت. بيان سور توت لا جورني يفو بوار دو لو. انا كنت كنشرب ايترون هذيك القرعه الكبيره ديال سيدي هذيك كنت كنشربها وكنت كندير فيها شويه د الحامض. اي جو براتيكي لو سبور، كنت كندير ساعه ديال الرياضه، كنت كندير الطابي، كنت كندير الفيلو وكنت كندير المهم لي زابدو. النهار الثاني في الصباح كانت عندي بيضه ندير بها اللي بغيت، سواء نسلقها سواء نقليها سواء المهم ندير بها اللي بغيت، طرف ديال الخبز ونص بنانه. المهم صافا بخير. عاود في الغداء شنو عندي في الغداء؟ في الغداء كانت عندي بيضه مسلوقه، المهم انا سلقتها، وفرomage بلون انا خديت جبلي، وبسكوي سالي. المهم صافا. لو سوار كانوا عندي دو مورسو ديال الهوت دوغ، كان عندي خيزو، كان عندي بروكولي، وكان عندي نص بنانه اي لا غلاس. عاود انا كانت كتعجبني غير هذيك لا غلاس. المهم بعدا كتحس براسك راك ما كديرش لو ريجيم، زعما لو سوار tu te dis ça va je suis pas vraiment زعما je suis pas en train de mourir. Bon le troisième jour et c'est le dernier jour. donc الصباح كانت عندي تفاحه، من الاحسن تاخذوا تفاحه خضراء. كان عندي ان مورسو ديال الشيدار، وكان عندي هذاك لو بسكوي سالي. لو ميدي كانت عندي بيضه وكان عندي pain de mie, un morceau de pain. Et le soir كان بالنسبه لو troisième jour في الصباح كان عندي un morceau de cheddar، كان عندي تفاحه، المهم انا كنت كناخذ تفاحه خضراء، كان عندي وهذاك لو بسكوي سالي. بالنسبه لو ميدي كان عندي un morceau ديال pain de mie avec
بيضه مسلوقه نقيه اللي بغيت. et le soir كان عندي نص ديال بود كونسيرف ديال الطون نص بنانه ولا غلاس bien sûr. Donc voilà, en fait, qui marque les comme pendant les 3 jours qui est 1 heure de sport par jour, qui marque les comme le vélo, le tapis et tout ça. Et donc voilà, le mal, il faut boire de l'eau. En fait, il faut pas abuser non plus, mais au moins 1,5 litre d'eau avec un peu de citron ou la blèche même libre et tout. Donc voilà, هادشي اللي درت انا عجبني لو ريجيم. بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا واش يمكن نزيدو دوك 3 ايام اخرين، 3 ايام اخرين كتعاود لو ميم ريجيم وكتشدو هو وكتعاودو لو ميم ريجيم، كتزيد اوليو دو 3 ايام كدير 6 ايام. بالنسبه لي انا شنو درت؟ انا ساليت دوك 3 ايام وبقيت من بعد جو فوزي اتونسيون جو مانج دي بيتيت كانتيتي كوم سا المعده ديالي تصغر وتعود على الماكله غير شويه ماشي نبقى كناكل. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. Les commentaires. Et voilà, j'espère que les informations, elle est le régime militaire. En fait, la prochaine fois, je vais vous parler d'un autre régime, Inch'Allah, une autre vidéo. Un régime اللي هو شوية صعيب ولكن حتى هو طيحت به. Et voilà. Donc voilà les filles, j'espère que vous avez la vidéo, j'espère que vous avez les questions ديالكم. Sinon pour celles اللي باغيين لي مازال عندهم d'autres questions, n'hésitez pas à me les poser في les commentaires. N'hésitez pas à liker la vidéo bien sûr et la عجبتكم et de vous abonner. Donc les filles, je vous donne rendez-vous Inch'Allah pour une autre vidéo. À très bientôt.